السلام عليكم، صباح الانوار ولا مساء الانوار. ان شاء الله راكم كامل بخير. bon شوف، جيتكم من راس الواد، الله يبارك. هذا هو الحانوت تاع خالية، راهو داير solde ما شاء الله. هيا بسم الله، اللي دخلت هنا تبارطاجي لنا ال live. شوفوا راهم كاين حوايج يهبلوا même في ال demi-saison اللي راهم زعما تاع شتا وقتهم وراهم à bon prix، راهم solde، ال prix تاع solde. كيما شوفوا هادو turcs يهبلوا فيهم les 50 تاع les dames ب200,000. شوفوا فيهم la capuche وما عندناش في سطيفة. على بالي دوكا تبداو تقولوا لي كاين، لا هذا راهي فيديو، une vidéo spéciale في الحانوت تاع راس الواد. هذا واش راهو disponible. انا جيت هنا عاقبة وليت قلت والله غير نفيدكم بواش كاين. شوف ها كاينه سلعه ما شاء الله، كيما ال survêt هذه كامل ب200,000. هذه من هذه شيك وارواح وكل، اصلا راني قلت لكم solde، معناتها راه ماهوش باقي له اصلا بزاف، فيهم حبه حبه زوج زوج، تما كل وحده وزهرها. في هادو ثاني هم كاينين، كاينه survêt مليحة حتى ب450، بصح مليحة هكذا 390. وعراض يهبلوا، بصح ما فهمتش est-ce que راه يبان ولا ماهوش. قولوا لي est-ce que راكم تشوفوا bien. وهذو يديروا livraison ولا لا؟ لا كاينه، ايه بعثوا لهم في la page تاعهم، هي اسمها ركن الانيقه. شوف كاين 250، كاين 290، كاين 350. هادو منا قلت لكم راهم ب200,000، راهم يهبلوا ثاني وخشان هايلين، خشان ما شاء الله. كاين لي في ال simple. شوفوا لي ثاني هذا les vestes هادو، شوف 190,000، هادو ب190. شوفوا ترى وقتهم يلبسوا الحجاب la jupe يلبسوا، شوفوا واش تجيو روعه روعه. شوفوا هادو ب190، والله ما شاء الله راهم les prix مليح، profitez l'occasion. شوفوا هادو في هادي، في هاد la matière الحنينه المليح، هاد les chemises كامل ب150. شوفوا واش فيهم les couleurs مليح. شوفوا وكاين les tailles، مرحبا بكم. شوفوا ثاني هادي style sport تقتل، en plus كيما l'orange راه très à la mode هو وال rose. شوفوا ما شاء الله. كاين ثاني الحجاب. شوفوا ثاني les vestes هذو واش باهيين. كاين الجين، شوفوا هذه تقتلها، هادو يجيو روعه مع les jupes مع الحجابات، شغل يبدلوا شوية. شوفوا اي كاين هذه la robe ثاني تبا، شوفوا واش مليح. لا لا الله يبارك، هو كاين هكذا حوايج سما لي تخطفوهم bon prix، même حوايج اللي قعدوا من الصيف هكذا، مش حاجة كبيرة. راكم تشوفوا فيهم حبه حبه زوزور، بصح مليح bon prix. Pantalon ثاني راهو كاين، شوفوا هادو ب150 عراض يهبلوا. شوف كاين اللي ب120، كاين اللي ب100. المهم راهم موديلات تحفة. هادو راهم ب100,000، même ال pantalon هذا راه ب100,000. وهادو ثاني quelques ensembles هكذا اللي بقاو. شوف المهم كاين des articles يختلفوا. هذا ثاني un deuxième modèle في la robe هذيك، شتوها كي تتلبس واش تجي مليح. ها جاية ذاك لي برية، والله يبارك ما شاء الله، راهي سلعه تهبل. هذا دوكا راهو يدير في التفريغ تاع المحل هكذا. هذه راهي سلعه تما اللي نبروفيتيو حتى نقدروا نخليوها العام الجاي ونلبسوها، parce que ال prix تاعها راه هايل. les gilets شوفوا même تاع une dame يجيوها ما شاء الله. شوف كاينين des articles هكذا راهم 80,000 حتى 150، كيما هادو شوفوا ب150 يلبسوا 60، الله يبارك ما شاء الله. كيفاش نتواصل معاك؟ راني غير نبعث لك فيسبوك ما كيش تردي. مادام ما نخدموش فيسبوك، نخدمو غير فايبر. باين كلش top. لا لا، الله يبارك، ما شاء الله. مرحبا بكم. شوفوا الشميز هذه واش باهيه. المهم مرحبا بكم، راه وقت ال solde. profitez. انا ما كنتش ناوية ندير live هنا، بصح tellement عجبتني هذا les prix تاع ال solde، ومنا انا شعره ما ديتهم وزدت فيهم شوباتهم. راهم les prix ما شاء الله. ارواحوا، مرحبا بكم. même الجين والله يبارك، كاين les couleurs وكاين les tailles، كاين les différents modèles هكذا، كاين في الكارغو هذا، كاين في ال boyfriend، كاين في ال slim، في الكلاسيك. قلت لكم هكذا راه ب 100 mille، الله يبارك ما شاء الله. la veste classique راكم تشوفوا، يعني كاع قلت لكم راه ما قعدش بزاف، juste باه فرغوا في المحل. 180,000 هذه، ما هذه شوفوا الله يبارك، دوك هذه ب180 ما تصلحش. شوفوا la robe هذيك اللي وريتها لكم راهي ب les couleurs تهبل. المهم راه كاين خير ربي. مرحبا بكم والسلام عليكم. كش ما استفسار عيطوا في ال numéro تاعنا راهو في la page، واللي بغات تشوف واش راه جديد واش كاين تدخل la page تاعهم واسمها ركن الانيقه. وفي راس الواد راهم في راس الواد. شوفوا ها هي la page، اللي بغاتها وتسكاني هذا دير capture d'écran تسكانيه. ركن الانيقه الملابس والاحذيه والعبايات، وها هو l'adresse، ها شارع الهلالي زرار، الهبطه اللي فيها تاع ال solde. والسلام عليكم.